نشكر أم الشهيد السعيد حسين الجزيري. من أجلي في ليل من العذاب تبكين في صمت، متى يعود من شغلهم إخوتي الأحباب، وتعجزين عن تناول الطعام ومقعدي خال، فلا ضحك ولا كلام. أماه كم يؤلمني أنك تجهشين بالبكاء، إذا أتى يسألكم عني يا أصدقاء، لكنني أؤمن يا أماه، أؤمن أن روعة الحياة أولد في معتقلي. معكم ومع الشاعر خليل آل إسماعيل وقصيدة، فليتفضل. مشكورة. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. حقيقة لابد أن تكون نفوسنا في هذا الوقت هي النفوس التي كنا عليها في بداية انطلاقة هذه الثورة، وقصائدي هي الآن كتبت منذ انطلاق ثورة 14 من فبراير. وطن تحار به جميع الأسئلة، وبظلمه ضربت عليه الأمثلة، جعل الخشوع بنا لعظم بلائه، فبكل رزء فيه تعلى الحوقلة. نسري ومن فرط التخوف لا نعي، ونرتل القرآن قبل البسملة، وإذا فتحناه لنقرأ سورة صفحاته انقلبت لنا للزلزلة. وطن يرى العيش الرغيد مهانة، ويرى الكرامة بالأسى والبهدلة. وطن يحاصرنا بكل جهاته، ويريد ألسنة الجميع مكبلة، ندنو إلى الموت المخيف بفزعة، وكأننا نرمى بشفرة مقصلة، ونقصها ونعيش في كل الدهور حكاية كل الفصول بها تشير لولولة، ونقصها للطفل قبل منامه، فينام منتظرا لصرخة معولة، فنقول للطفل العجوز زماننا قاس بنا، وعليك أن تتقبله. وجراحنا ظلت تؤرخ نفسها، فجراحنا طفية متكربلة، فلنا وواقعة الطفوف علاقة، ولنا أشاوس بالعراء مجدلة، ويزيد عاد إلى الحسين معاديا، وتكررت فينا مصائب كربلة، والصبط منا قد أعاد جراحه، وطن رآه حسيننا وتأمله، فبكوفة البحرين نغدر بالأذى، ولذبحنا مأمورة ومخولة، فأتى لنا عمر بن سعد ناويا ذبح الكرامة، والظلام تخلله، فرأى الإباء بنا وحرض جيشه ليبيد قوتنا بأسهم حرملة. فاقتل سكوتك فالسكوت تخللك، واطلق صراحك راغما فالأمر لك. قل ما تشاء فبالسكوت متاهة، والحر لا يهوى المتاهة لو سلك. جففت ثأرك في السنين تصبرا، وأتاك موج بالصمود وبللك، فخرجت للدوار تعلن موقفا، وأثرت أعجاب الكواكب والفلك. بادلت قاتلك اللعين بوردة،
بادلت قاتلك اللعين بوردة والسلم في معناه فيك تشكلك أنت السؤال وما لقيت جوابه سببا أراك ولا أرى من عللك تهموك مجنونا بثأرك ما دروا أن الجنون بثأره قد عقلك سجنوك كي تحيا سجنوك كي تحيا كعبد صامت والقيد عن قول الأسى ما كبلك قد حاولوا أن يسلبوك كرامة والله في أرض الكرامة سللك فأبيت إلا أن تسير بثورة لو قطعوا بالحقد ظلما أرجلك فرأوك ترتجز الإباء شجاعة والشمر جاء إليك بغضا جد لك ضربوا نساءك والنساء تزينبت فصرخت عباسا وظالمك انهلك قتلوك كي يفنوك عن هذا المدى وأتى أبو سامي وثار وكملك وكأن قنبرك الشهيد منعم وكأنه للحور مدحا بجلك فاعزف مماتك للشعوب كرامة ترمي الضياء بعزه فوق الحلك وافتح مداك بعزة وشهامة قاوم إذا جاء العدو وأقفلك أنت الإباء وللإباء قداسة والله فيها باختيار خولك قم لا تخف قم لا تخف طالب بحقك للملا قم كلما جاء الدعي وعرقلك واصبر إذا جار الزمان بجوره واصبر ولو قيد المذلة كبلك فانظر فالنصر صبر واجتهاد للبقاء ليس انتظارا في بقائه أثقلك واصل ودع عنك التخوف شامخا فالله يا شعب الصمود تكفلك واكسر قيود الصمت وازأر هائجا واطلق سراحك راغما فالأمر لك يا شعب لا تخلي ليل الذل في قلبك يستمر حارب بنورك لأنك أنت أنوار الفجر يا شعب لا تنسى جرحك لا ولا تنسى العوار استرجع آلامك لجل تغضب على كل اللي صار الغضب منطقي جدا وهو لك أفضل قرار واصل بثارك ولك يتقرب بنور النصر اذكر ب2011 جميع اللي جرى اذكر السماك خاين وهو خاين أشكره اذكر الذل والمهانة والذبح والمجزرة اذكر المظلوم والمفصول ويا المنأسر واذكر اللي تشمت بجرحك لجل تلهب غضب اذكر السواك إيراني ونكرك من العرب اذكر المس الشرف اذكر قليلين الأدب اذكر التعذيب والذلة وفؤادك من قهر استرجع أيام الشمل في ماضي ضاوي بالإباء استذكر الدوار لما انت أكدت الولاء وراجع الضربة الأليمة بخميس افدى الدماء عيدي لك كم مشهدي خلي فؤادك ينفطر استذكر اعلام الوطن وتذكر الكذب الاصيل والمذيعين اللي خلوك انت مثلات الدخيل استذكر السماك خاين طائفي واكبر عميل يا شعب لا تنسى وضعك فترة وانت من كسر يلا استرجع حماسك واثأروا قلبك حديد لا يهمك مرتزق
لا ضابط ولا أي عميد اغضب وخلك قوي فدوة وهدية للشهيد. لا تبرد ثورتك هذه وهي كانت جمر لعلي مشيمع مفجر ثورة اللولو تثور وإلى أبو حميد البطل شيل المذلة من الجذور والملايك كلها لك تدعي دعاء أهل الثغور. لا تظل ساكت يا شعبي ولا الفرج بس تصطبر أنت في الثورة حسيني والمنامة كربلة والحسين ما سكت عن أي مذلة ومعضلة. كن حسيني بوقفتك ما تزلزلك أي زلزلة واللي دربه كربلائي أحلف النب ينتصر. يا شعب قاوم ترى أنت في وضع الاحتلال اسعى واغضب وانتقم لا تنتظر كلمة تعال. يا شعب لا تخلي ليل الذل يواصل بالقتال حارب بنورك لأنك أنت أنوار الفجر حارب بنورك لأنك أنت أنوار الفجر. هيا أيا ثأر الحسين بكربلاء اثأر هدم صروح الجور هدم معتد دمر. هيا فقل قد أعذر الإعصار من أنذر قرر وقرر فالشهيد بموته قرر قرر وقرر فالشهيد بموته قرر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.